شوفوا خياتي ال trousseau تاع الخرجه، هنا نديروا لها في الماء خياتي. من الطرف الثاني، من الطرف الثاني هذا ما يفتح. وين انا رايحين؟ وين انا رايحين؟ ديري هكا انيسة. السلام عليكم، واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا هادو الايامات اللي جازوا، ايامات السخانه راهي دار الحال، جوزتوهم بخير. هذا النهار تاع اليوم يا خياتي اللي حطيته لكم اليوم بالذات خياتي، المونتاج شوفوا كي خرجت بالجمعة، ما جيت ندير المونتاج السبت الثاني خرجت. حنون ماهيش تقبض دارها، اللي ما راهيش تقبض دارها كيما حنون تقول دير لي j'aime و abonner وتعطي لي في les commentaires، تقول لي يا حنون واش راه صار لنا. انا راني كي المخلوعه خياتي، عام ما كسبتش الطوموبيل، وكي كسبتها عاود كسبت سيارة، عاود راني نخلف في ال retard هكا خياتي. نتصبح ربي خلاص حلويات العيد خلاص لحنون، راني وليت كي عادتي. الخبز القديم دائما خياتي نحطوه في ال congélateur يشد روحو، من ناكل غدوه خياتي نقطعو، كل واحد كيفاش يدير له، وانا هكا ندير له خياتي. خياتي هنا جبتو للطاجين، شوفوا الطاجين تاعي سخن. والله نعمة ربي خياتي، الواحد يدير لها، كاين اللي يديرها، كل واحد كيفاه يديرها، الواحد ما يرميش نعمة ربي. كاين الناس راهم مشتاقين للنعمة خياتي. هكا وهنا نجيب الشكاره تاع الحليب خياتي، نخضها مليح مليح، نفرغ حليبي. ان شاء الله النهار تاع اليوم يفوت نهارنا بالخير والربح. خياتي كاين ثاني اللي يديروا هكا، يقطعوا ويديروا في الحليب، يغمسوا في الحليب ويقليه ويعاودوا بالعسيله. كتجربة جربته ما شاء الله، عنده واحد البنه خياتي خمنا رموه. والله كاين بزاف اللي راه يرمي، راه يبعثر اشي، راه ولا غالي غالي. حافظوا على رواحكم، ما ديروش بني الدنيا راهي عطيت لكم خلاص، الدنيا شافت فيكم خلاص. والله غير الدنيا تدور يا خياتي، الدنيا دوران. مرة اليوم عطات لك فرحاتك، نساتك شوية في الفقر، نساتك في التعاسة اللي كنتي عايشتها، ضربه وحده تصوتي عليك، لانه علاه ما حمدتيش ربي، ما شديتيش في هذيك الخير، وليتي تبعثري، وليتي même تخرجي ما ديريش الدراهم، ما ديري لهمش اهمية، ما ديريش لحياتك اهمية. لا لا خياتي، انا كتجربة راني نقول خياتي والله غير فت فيها. شوفوا خياتي عطالي ربي وما عرفتش بهذيك النعمة اللي عطاها لي ربي. كنت مبعثره، كنت ربي نقول يا ربي غير انا والغالي ما عندنا حياة، ما عندنا، ما نقدر، ما نديرو الدار، ما نديرو ندورو نحوسو، وليت مبعثر، دورو اللي يجيني ما نديرلوش قيمة، نعيش حياتي نتمتع. عطالي ربي النوس. شوفوا الحمد لله كما قال لك ربي الكمال لله، ما راهيش راح تكمل. ربي عطاني النوس، وانا خيات انا سباب روحي في هذا الفقر. ومن بعد يجي نهار نحكي لكم واش درت باش وليت فقيرة، باش ربي نحالي كامل هذا الخير. الله يغفر لي، والله يغفر لي الغالي، والله العلي العظيم ان شاء الله غير الغالي يسمح لي واش درت له. وخياتي شوفوا الخبز كيفاه جاني، وروحوا نوريكم قهوة الغالي ولا تطلع الخبز طاب لي. شوفوا خياتي هادية نفرغها هنايا، شوفوا نعاود نخليها هنا باش ما تطلعليش كامل، نقعد نحرك نحرك. شوفوا خياتي نحرك، كل ما يتشمخ هذاك السكر نزيد له شوية. شوفوا خياتي نبدا نستعمل القهوة تاع القهاوي الزوج تاعي. شوفوا خياتي هكا نزيد نشمخها شوية، نزيد نبدا نحرك باش تطلع لي. نستناو هذوك الزوج مرسوات قعدوا لي باش ما ينحرقوليش. هكا حتى تعيي قلبك، تحسي قلبك عيا، عرفتيها بلي كملت خلاص. دار كاع هذاك السكر، والله نديرها وانا نلهت. خياتي هكا دوكا نعاود نرجعها تطلع يا سطار، نعاود نرجعها تطلع. الطاجين. يا ربي بسم الله. خليتي نعاود نقلبها في هذا مليح، هذا ناقص. نقعد غير مازال ما طلعتليش، نقعد نحرك. شوف راهي تطلع، خليتي راهي تطلع، نفرغها هكا. شوف نفرغها هكا، نزيد نعاود نخليها تطلع. شوفوا كي نحركها كيفاه تطلع لي. شوفوا خياتي كيفاه تطلع، شوفوا الله يبارك. نزيد لها شوية. شوفوا ايه. شوفوا خياتي دوك نوريكم القهوة تاع القهاوي والقهوة تاع هذه. شوفوا خياتي، شوفوا القهوة تاعي كيفاه الله يبارك. شوفوا القهوة تاع القهوة تجي تاع برا، والغالي يحب هذه. واش رايكم في قهوتي كيفاه طلعتها؟ شوفوا الله يبارك يا القهوة. شوف زيد لها قد ما تطلع تجي فور. شوفوا ما شاء الله. ديروها لرجالتكم. كما يروح للقهوة يقعد لك ساعة ونص، ديريها في دارك وقعدي مع راجلك وخليه يقصر بهذه. تجيه شحال تجيه القصره يا خياتي. المهم هذا الفنجان تاع القهوة يكون محطوط نهار اللي نكونوا نديرو في ال réunion، يعني نهار اللي تجينا الهضرة ندير له هذه القهوة ويحط هذاك ال paquet تاع الكارو. ثم راجلي في عالم واحد اخر يقعد يقصر بالبيع. انا الادمان تاعو القهوة والدخان، وانتم كيف الادمان تاع زوجكم؟ قولوا لي في les commentaires. وهنا راني حطيت طابلتي تاع القهوة خياتي، شاركتكم الصباح كيف نصبحوا. شوفوا بالمعجون مشماش والزبده خياتي. شوفوا الخبز كيف درت له، فرغ الحليب تاعي. شوفوا خياتي شكون تفرح بال week-end؟ على بالي نتوما ما تفرحوش، surtout اللي عندها 6 5 4 تقول لي يا حنو نهار ال week-end والله ما نسبن القعدة، ملي نوض مع الصباح وانايا هالشغل هالطياب، حطي بالك هات نقريك، رد بالك على ديك الحاجة، ما تروحش لهذيك بلاصة، دوشوا اعملوا ترتبوا حوايجكم، رتبوا. على بالي ولا غير على بالي حاسه بكم، بصح انا الله يغالب، انا ال week-end نحسلو خاطرش علاه هذه القهوة خياتي، هذه القهوة ما تحلى غير يكون واحد معاك، وانا الله يغالب النوس مازالت صغيرة خياتي، مازال ما وليتش هذيك التحضيرات تاع المدارس، هذيك التحضيرات تاع ال week-end، هذاك ال week-end اللي عيي. انا ال week-end تاعي تاع الغالي ال repos تاعو خياتي، نهار ال jour repos تاعو هذاك هي تحلالي، خاطرش علاه بهذا الفنجان تاع القهوة خياتي وبهذه الماكلة بهذه الطابله. والله ما تحلاليش القهوة بلا ما يكون واحد قاعد قدامي. ونهار ال week-end يكون الغالي قاعد، هذيك هي نسبن ديك القهوة، ديك القصره، تجيك الهضرة، يجوك les sujets. وخياتي كملت هذيك القهوة، غسلت غير الماعن خياتي، ما نخبيش على خياتي، ما درت حتى حاجة. الفراش خرجته شوية للشميسه، دخلته خياتي. شوفوا انه صبي سطرها، والله طاحت واحد الطيحه، هادو الدروج شحال واعرين، وهي تحب هكا الطير هي الاولى خياتي. والله غدا عيال نشدها، كنت نصور لها في الفيديو deux fois وهي تطيح لي، وهي دير لكم ديروا اشتراك ديروا اشتراك، قتلتكم بالاشتراك خياتي، وان شاء الله تكونوا اشتركتوا خياتي، ما رديتولهاش ما خيبتولهاش املها. وهكا خياتي شربنا هذيك القهوة كيما قلت لكم. ها شوفوا خياتي، وخرجنا و décidينا نجوز la journée تاعي مع الغالي، وثاني دخلت فيها اهلي اللي هما ميمتي واختي. شوفوا خياتي كاين week-end مع الغالي و week-end مع اهلي. ملي جبت السيارة، ملي كنت من الاول مع بالسيارة، انا نحب نخرج ميمتي. والله يا خياتي كبروا مساكن، يحبوا لي يخرجهم، يحبوا لي يتهلا فيهم، يحبوا، وحنا يلا يغلب. وخياتي وكان تشوفوا شبعت الضحك قبل ما نكمل لكم ال sujet تاع الوالدين تاع الميمه، شبعت الضحك على الغالي كي يقول لي الطوموبيل اي عطشانة لازم نشرب لها الماء، surtout في السخانه لها الماء باش ما تعطش. اي مليح الزيت قبل ما نخرجوا حنا نفيريفو كلش باش ما تخليناش مع الطريق. خياتي كي تعطش نشربوا لها الماء، نديروا لها الزيت، نسكروا ونتكنوا على ربي. إيه خلاص الاشتراك، خلاص شاركوا، قولي لهم انا حنجيبوا مامي وخالته وبابي. بابي ما تكفيش بلاصة، نجيبوا غير خالته ومامي يحوسوا معانا. ايه فضحتينا. ايه خالته ومامي وين ندوهم؟ وين ندوهم خالته ومامي؟ وريلهم كيفاه مشط لك شعرك، وريلهم دوري. شوفوا خياتي كيفاه مشط لها شعرها، شوفوا كيفاه ستفت لها. هنا جاو الاهل تاعي وديسيدينا وين خياتي نخرجوا. والله امنوا كنا مازال ما ديسيديناش، نخمموا. كانت يما مسكينه الله يسترها لي ويحفظها لي. شوفوا من الطرف الثاني، من الطرف الثاني هذا ما يفتح. السنة اروحي ركبي هنايا. السنة يا مامي هذه هي بلاصتها. السنة مش راكي مليحة، لاباس بخير، الصحة لاباس الحمد لله. وهكا رفدت ختي ويما وانطلقنا خياتي، وكانت الواجهة تاعنا لتيبازا، واحد المنطقة خياتي ما شاء الله. تيبازا اللي ما حوش فيها ما يقولش حوس في حياتي. وحنايا خلين بلادنا وروحوا لبلاد الناس نحوسوا. والله يا خياتي غير بلادنا فيها خيرات ربي. واليوم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، هذا النهار اللي خرجنا فيه، ماشي هذا اليوم. هذا اليوم راني ندير في المونتاج في الليل خياتي، عزوش ونص تاع الليل راني ندير في المونتاج. تفي بليت كامل خياتي، والله لا تفي بليت. الغالي وبنته هم راقدين حاوزوني للصالو، راني نحكي لخياتي كيفاه جوزنا نهارنا. المناطق السياحية معروفة في الربيع في تيبازا. والله يا خياتي شوفوا تجوزوا الطريق وهي طبيعة، واحد الطبيعة تعيط لك خياتي، تقول لك روحي تقعدي، روحي نحي على خاطرك، امشي حوسي، الدنيا فانية، ما تقعدي لا انت لا انا. والله العظيم تشوفينا دايرين يدنا على خدنا ونبداو نطلعوا ونهبطوا وحنا نسيروا امورنا اللي راهي يسيرنا ربي سبحانه. تكني على ربي سبحانه، ما تقعديش تخممي ربي اللي يعطينا اللي يرزقنا اللي ينحينا، احنا برك نزيدو فيها. والله يا خياتي احنا نزيدو فيها، اما كلش يفرجها ربي سبحانه. نحو على خاطركم، ما راه قاعد والو في الدنيا هذه. شكون اللي قاعد؟ يقعد بابا، يقعد باباك، ما يقعدوش. نقعد انا، تقعدي انتيا، ما نقعدوش. شوفوا المناطق القعدة الحلوة والله يا خياتي في هذه البلاصة ما شاء الله. من جهة تيبازا بوهارون، هذه المنطقة يقولوا لها سعيدية. أرواحي حنون، تقول لك اقعدي هنا، ديري يدك هنا، ديري خدك هنا، خممي هنا. شوفي كي تبداي تشوفي الناس عايشة وانت ما راكيش عايشة، الناس راهي كيما يقول لك تحوس، الناس راهي تنحي على خاطرها، ما راهيش قاعدة غير تخمم، غير تطلع، غير تهبط. شوفوا خياتي، شوفوا انا واختي قعدنا وجاتنا الحكايات والقصرة، ولات هي تحكي sujet وانا نحكي sujet، اللي كنا انا وياها les sujets كاع ما نحكوش. خطفنا روحنا دقيقة، بدينا انا واختي والله نقصروا واحد القصره يا خياتي، تقول عندي شحال ما تلاقيتش انا واختي. وشوفوا كيفاه كانت التحضيرات اللي جبتهم خياتي. انا كي نعول نخرج نكمس كي العجايز تصيبوني. شوفوا نحط، شوفوا جبت la toiture تاعي تاع الطابله، ما تضحكوش عليا خياتي، خاطرش مازال ما شريتش صوالح تاع الخرجه. قلت لكم كنت بلا طونوبيل، ايا قلت ماشي حتى نشري باش نخرج، اللهم نفرش la toiture تاعي نلم فيه كلش ونخرج نحي على خاطري. وكانت يما ثاني جابت معاها مسكينه، جابت معاها لاتاي، دارت لنا الرفيس اللي يعرف الرفيس، دوك نوريه لكم خياتي. شوفوا حطيت الطابله، كنت جبت الكيسان تاع الكازوز خياتي، كيسان تاع لاتاي، جبت، كنت نسيت السكريه، يما جابت السكريه. شوفوا كي نخمموا الحاجة اللي ما جابتهاش يماك تجيبيها انتيا، تفهمي انت ويماك. انا ما نتفاهمش انا ويما، يما ما عمري نتفاهم انا وياها، انا نجيب لها ماشي هي تجيب لي. mais واش درنا، هي قالت لي حنون انا نطيب لاتاي، لاتاي يجي حلو على يدي وانا ندير لكم. كانت اختي دارت لنا البنيون الله يبارك، يخرج على يديها روعه روعه. اللي تحب la recette نعطيها لها اختي. والله غير ما شاء الله واحد البنيون نديرو كامل يشكرونا فيه. وخياتي جبنا شوية كاوكاو، جبنا شوية تشيواوا. شكون اللي شوفوا خياتي، انا كي نشري تشيواوا تسمع ايه هضري شكون سنة عندي، سنة ضرسه عندي، عفوا ضرسه عندي، ضرسه ما عنديش. وتشوفوني غير نطردق وناكل، تقولي هذه راهي وانا هو الغالي وعلمنا في التشيواوا. خياتي حنا التشيواوا ما كناش ناكلوها بزاف، من السوريين ياكلوها خياتي. انا كي نقعد مع ام جنان وام معاد يا اختي ياكلوها الله يبارك، ما تحضرش مع في الجمايع معاهم، ما تحلاش القصره بلا تشيواوا. وهكا خياتي خرجوا العائلة تاعكم، ما تحلى غير مع العائلة تاعكم، عيطوا ليماكم. كاين بزاف اللي عندها السيارة ولاباس عليها، نسات يماها، نسات خوتها، حسبت روحها عن بالها الدنيا دايمه. خرجي يماك، خرجيها نحيلها على خاطرها، راهي ضيق عليها عمرها. حل لي الزوج تاعك قال هذا السمانه معليش هو يخرج يماه وانت خرجي يماك، ماشي تقولي اوا وكان خرج يماه هو ثاني خرج يماه. كي يماه كي يماه، لازم على الاقل تخرجي نهار يماك ونهار يماه، ديري لهم week-end اختي. خطفي روحك في الدنيا هذه، عطي وقتك ليماك ويماه. معليش اختي يماه صعيبة، يماه ملي تخرج معاك تخسر لك la journée، سعفي غير ذاك la journée على وجه راجلك. كي تجي تنطق كلمة تروحي ترديها لها، شوفي قبل ما ترديها لها شوفي الوجه زوجك. والله يا خياتي هكا. وهذا هو الرفيس اللي قلت لكم عليه خياتي. يجي المعارك، كل وحده واش تقول المعارك، يقطعوه يلووه يلووه يقطعوه بالمقص خياتي. تجي رقيقه كي تفتحيها تجي رقيقه خياتي، وتفوريه وتعاودي له بالزبده والعسيله، خلطيهم مليح مليح. ومن بعد فوري الزبيب، زيدي خلطي معاهم، بعد ديري حلوة الترك ولا اروع. واو البنيون اللي حكيت لكم عليه تاع اختي. وجبنا قرعامه باش ما نعطشوش خياتي، ولازم تحضر ال jus رامي معانا ولا حاجة تاع غازات، بصح حنا فضلنا ال jus الشربات خياتي، ال jus عفوا. والاتاي تاع يما روعه روعه روعه. وكنا نقصروا وحلاتنا انا وميمتي، يما تحكي لنا على صغرنا، انا واختي نضاربوا كيفاه كنا صغار. حقرتيني يا اختي وانا نقولها لا لا انتم حقرتوني، انا كبيرة عليكم. وما تقولي لا لا يا حنون والله كنتي تحقريهم، تقولي لهم انا الكبيرة، خملوا انتم الشغل. كامل نديروها خياتنا بيناتنا، كي نكونوا كبار نحبوا نحقروا الصغار. انا والله غير حقرت خياتي، الله ينجع يسمحوا لي، بصح خياتي الكبر الصغر يدير، والله غير الصغر يدير. والله ان شاء الله كي كبرنا مجموعين، هذا ما كان. والله يا خياتي كي كبرنا محبوبين، نقادروا بعضنا بعض، نقصروا، ملمتنا هي مقادرتني انا مقادرتها. صح الصغر كنت قبيحة، بصح في الكبر ما شاء الله. وخياتي شوفوا قعدنا نقصروا، وشوفوا ديك السركاله، شوفوا جات l'ambulance الحماية المدنية باش تجوز، ما قدرتش تجوز مع هذا الغاشي يا ودي، ما خلاوهاش تجوز يا خياتي. هي تصوني والغاشي اللي كان وحده ربي. هذا النهار كان بالجمعة خياتي، السبت خرجت، بصح مازال ما درتلكمش الفيديو وين خرجت. هذا الخرجه تاع الجمعة خياتي، المونتاج بالسبت ثاني زدت خرجت، يا قلت لكم مانيش نقبض الدار يا خياتي. خلاص حال الله ملي كسبت هذا الكرويله ولا هذا السيارة ما وليتش نقعد في الدار، ما ترتبتش، خلف كاع ال retard كاع. وتجوزت عام وانا قاعدة في الدار، الشغل الشغل الشغل، كلاني الشغل خياتي. الشغل ودرني خلاص، كبرني خياتي، وليت شعري ما نمشطوش، غير الشغل الشغل راح يروح معايا للقبر. خلاص décidé ت يا اختي نغلب هذا الشغل، هو انا نغلبه ماشي هو اللي يغلبني. من تاخر اليوم فصاعدا الشهدوا يا خياتي. كل week-end، كل يومين، كل نهار نخرج خياتي. برا ندير لكم فيديو، راح نبدل اسم القناة، يسموني حنون الهايمه، حنون اللي ما تقعدش في دارها. واش رايكم في هذا الاسم؟ قولوا لي في les commentaires. ما نقعدش نترتب، خلاص انطلقت حنون وانطلقت يومياتها الى الامام. سير خياتي حباباتي، وصلت لنهاية الفيديو. ان شاء الله الفيديو يكون خفيف عليكم، يكون عجبكم. ان شاء الله نتوما ثاني ديروا نفس الجولة اللي جولتها مع اهلكم وناسكم والناس اللي تحبوهم. ما عندي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وبقوا على خير.